صفحة على الفيسبوك تم اختراقها مساء أمس، أما وقائعها فحدث ولا حرج. هنا صورة عن الصفحة التي تم التواصل عليها، وهذا نص الحديث. كيفك؟ تمام، كيفك أنت؟ استلمت الحوالي المالية؟ ايه استلمتها اليوم الظهر. تمام، لازم نرجع للشغل بكرة من الصبح. بتجهز حالك وبتنزل على الجامع الأموي، بدنا أكثر من فيديو وخلي يكون واضح. وقت الناس بتطلع من باب الجامع بيكون زحمة كتير، إذا كانوا عم يهتفوا لبشار الأسد نحن بعدين بس يوصلنا الفيديو منغير الصوت، فهمت علي؟ okay، بس يمكن الناس أو الأمن يشكوا فيني، شو بدي ساوي؟ طيب ماشي، إذا الأمن أو حدا شك فيك بتهتف مثل الناس، بنروح بالدم نفديك يا بشار أو أي هتاف تاني، بس لا تخلي حدا يشك فيك. إذا صار أي شيء هروب من المنطقة وروح على أي كافينات وابعت الفيديو على الإيميل ونحن بعدين بنعدله، بس بكرة بعد الساعة 2 ضروري لازم يكون الفيديو عنا. طيب ماشي، إن شاء الله خير. إذا حدا غيرك بيقدر يصور أعطيه فلوس ونحن بنبعت لك، المهم إنه توصلنا صور كتيرة وقت بيطلعوا من باب الجامع، ونحن مثل ما خبرناك بنعدل الفيديو مثل ما بدنا. ماشي ماشي. وحاول تصور الأمن السوري من شي زاوية أو من أي زاوية، من الأسطوح، من شي دكانة، من أي محل، وانتبه ما حدا يشوفك. حاول تصور لنا دوريات ومراكز الأمن كمان. طيب تمام، إن شاء الله.